تبريده تاع جونفي وحدها هذه، يلزم تجربوها، يلزم. هذا غير انا بعد ما قررت اني نعيش اربع فصول في شهر واحد. مور ما جيت من الصحراء، الوحش تاع الاطلس البليدي قتلني، فخممت وقلت علاه ما نديرش فيها عومه في المياه البارده ونخرج كامل الضغوطات اللي مريت عليها العام الماضي. اذا كنت تفكر باللي c'est pas le moment، خليني نبدل لك رايك. السباحة في هذه المياه البارده c'est une thérapie، تريح moralement، physiquement. و bien sûr mais راني نقول هكذا ماشي معناتها تريسكي، كل واحد يتخذ الاحتياطات اللازمه. يلزم تكون موالف au moins شويه، وقبل ما تدخل شمخ روحك مليح، هكذا ال corps ديالك يكون واجد لل choc. واذا راك ماشي موالف اصبر للربيع، رايح ندير معاكم جولة في اجمل الشلالات هنا في الجزائر ان شاء الله. مارس وافريل هما فترة الشلالات المخيرين عندي. ادخل ال profil ديالي، احبط شوية وتمتع بالمناظر تاع الشلالات اللي بوستيتهم مع mes amis. هادو c'est juste les trois circuits اللي درتهم هاد السمانه. اطلس البليدي كبير وفيه عده شلالات. قولوا لي في les commentaires واش من الشلال توحشتوه نتوما. الخلوي تاع الجبل وحده، تخيل برك انك تمشي في وسط هاد الجبال، ريحه صنوبر تملأ المكان، وصوت الوديان المتدفقه تغني اجمل الالحان، والعصافير تهديك انغام تلامس الوجدان. راح نولي نشعر واقيلا. خليني نقول لكم سلام.